هو الله الذي لا إله إلا هو يا رحمن صل وسلم على نبي البرهان يا رحيم صل وسلم على النبي الوسيم يا ملك صل وسلم على النبي الورع يا قدوس صل وسلم على نبي المقدس يا سلام صل وسلم على النبي الأمان يا معمن صل وسلم على النبي المعلن يا مهيمن صل وسلم على النبي الميسر يا عزيز صل وسلم على النبي المبين يا جبار صل وسلم على النبي المختار يا متكبر صل وسلم على النبي المتضرع يا خالق صل وسلم على النبي السابق يا بارع صل وسلم على النبي البارع يا مصور صل وسلم على النبي المذكر يا غفار صل وسلم على النبي الشكار يا قهار صل وسلم على النبي الذكار يا وهاب صل وسلم على النبي الرهاب يا رزاق صل وسلم على النبي الجواد يا فتاح صل وسلم على النبي اللواه يا عليم صل وسلم على النبي الحليم يا قابل صل وسلم على النبي القاسم يا باسط صل وسلم على النبي الشاهد يا خافض صل وسلم على النبي الواضع يا رافع صل وسلم على النبي الشافع يا معز صل وسلم على النبي المعين يا مذل صل وسلم على النبي المزيل يا سميع صل وسلم على النبي الشفيع يا بصير صل وسلم على النبي البشير يا حكم صل وسلم على النبي الأكرم يا عدل صل وسلم على النبي البدر يا لطيف صل وسلم على النبي الحنيف يا خبير صل وسلم على النبي النذير يا حليم صل وسلم على النبي الحكيم يا عليم صل وسلم على النبي الكريم يا غفور صل وسلم على النبي الغفور يا شكور صل وسلم على النبي الطهور يا علي صل وسلم على النبي التقي يا كبير صل وسلم على النبي الأجير يا حفيظ صل وسلم على النبي اللذيذ يا مقيت صل وسلم على النبي المقيم يا حسيب صل وسلم على النبي النسيم يا جليل صل وسلم على النبي الخليل يا كريم صل وسلم على النبي الرحيم يا رقيب صل وسلم على النبي الحبيب يا مجيب صل وسلم على النبي المنيب يا واسع صل وسلم على النبي الخاشع يا حكيم صل وسلم على النبي الزعيم يا ودود صل وسلم على النبي الهجود يا مجيد صل وسلم على النبي السعيد يا باعث
صل وسلم على النبي الراغب يا شهيد صل وسلم على النبي الرشيد يا حق صل وسلم على النبي الأصدق يا وكيل صل وسلم على النبي الجليل يا قوي صل وسلم على النبي الصفي يا متين صل وسلم على النبي الأمين يا ولي صل وسلم على النبي الوفي يا حميد صل وسلم على النبي الصديق يا محصي صل وسلم على النبي المعلي يا مبدع صل وسلم على النبي المقري يا معيد صل وسلم على النبي المحيد يا محيي صل وسلم على النبي الأمي يا مميت صل وسلم على النبي المنير يا حي صل وسلم على النبي الخير يا قيوم صل وسلم على النبي المنصور يا واجد صل وسلم على النبي الواعد يا ماجد صل وسلم على النبي العابد يا واحد صل وسلم على النبي القاعد يا أحد صل وسلم على النبي القمر يا صمد صل وسلم على النبي البشر يا قادر صل وسلم على النبي الشاكر يا مقتدر صل وسلم على النبي المقتصد يا مقدم صل وسلم على النبي المقدم يا مؤخر صل وسلم على النبي المبشر يا أول صل وسلم على النبي الأجمل يا آخر صل وسلم على النبي الذاكر يا ظاهر صل وسلم على النبي الزاهر يا باطن صل وسلم على النبي الآمن يا والي صل وسلم على النبي الراجي يا متعالي صل وسلم على النبي التالي يا بر صل وسلم على النبي البحر يا تواب صل وسلم على النبي الحماد يا منتقم صل وسلم على النبي المبتهل يا عفو صل وسلم على النبي المطلوب يا رعوف صل وسلم على النبي اللطوف يا مالك الملك صل وسلم على النبي حامل اللواء الحمد يا ذا الجلال والإكرام صل وسلم على النبي الهدى والهمام يا مقصد صل وسلم على النبي المصلح يا جامع صل وسلم على النبي الخاضع يا غني صل وسلم على النبي السخي يا مغني صل وسلم على النبي المهدي يا مانع صل وسلم على النبي الشارع يا ضار صل وسلم على النبي الكاف يا نافع صل وسلم على النبي الصالح يا نور صل وسلم على النبي الروح يا هادي صل وسلم على النبي الشافي يا بديع صل وسلم على النبي البهي يا باقي صل وسلم على النبي الماحي يا وارث صل وسلم على النبي الغالب يا رشيد صل وسلم على النبي النجيد يا صبور صل وسلم على النبي الشكور وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين
والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى